علموا الناس الكل انه كي ياخذ مسؤول من هذا فصاعدا ياخذ مسؤوليه ياخذها عنده اهداف محدده سيحاسب عليها. خاطر احنا زاد عندنا طبيعه نتاع السياسيين يحتفلوا بالهزيمه ويحتفلوا بالفشل ويستطيعوا ما نحبش نطيح كي نزيدوا يجوا قول بعد طيح اذا كنت فتولي معناها الناس تعمل بالاساس على موضوع معناها الاهداف. هذو فكرتين. ضاف لي فكره ثالثه انه يبني الحزب على الجهات، ما عادش يبني مركزيا. جي مركزي هو تولي الجهات مع بعضها، يعني الجهه باعتبار احنا ماشيين الى مركزيه يلزم زاد العمل السياسي يحضر نفسه الى مركزيه. حاليا توا العمل الحزبي وعمل مركزي. تعمل قيادات في تونس وبعد تمشي للجهه، لا احنا نحبوا الجهه تبنى واللي يكونوا موجودين في الحركه اللي هي فعلا حركه مش حزب، لكن الحزب طبعا هو شكله قانوني مش يتعمل في الفتره. الحركه تبنى على اساس العمل الجهه نفسها على قياس قيادات الجهه الطبيعيه، مش حتى قيادات الجهه احنا باش نجيبوهم. لذلك معناها هذه دعوه لكل القيادات الطبيعيه نتاع اي جهه اللي هما معروفين قيادات قديمه في الجهه واجتماعيه واقتصاديه وحتى سياسيه، الناس هذوما يلتفوا حول جهاتهم وحول مطالب جهاتهم من خلال الالتفاف على الهياكل اللي مش تكون بالحركه هذه وقيادتها. على خاطر توا يلزم المساله الجهويه، واحنا من الاشياء اللي باش نبنيو عليهم احنا التوجه نتاعنا الجديد ان شاء الله هذا هي مساله الجهات. يعني الجهات تجب تولي جزء من الحل مش من المشكل، وقلب الديناميك نيجاتيف هذيك الديناميكيه السلبيه نتاع التنافس بين الجهات الى ديناميكيه ايجابيه. الجهه تولي فيها هي تتحكم في مقدوراتها الجهويه وتولي تخدم على مستوى الجهات. هذاك علاش نحن المساله الديمقراطيه ما نحبوش نحطوها كلام برك. لذلك القاعده نتاعنا في الحركه هي الانتخابات، كل شخص ياخذ منصب لابد ان ينتخب. ثانيا الانتخاب محدد بمده زمنيه. ثالثا محدد بتفويض في الاهداف. رابعا يقوم على اساس مراقبه الاهداف هذه. لذلك ما تنتظروش انه الحزب الحركه هذه عنده شخص قيادي او مجموعه من القياديين باش يتجاوزوا اكثر من مدتين وثلاثه دورات انتخابيه. احنا والفتره ما بين مؤتمر ومؤتمر، وهذاك باش يخلي الروليف تتعمل للشباب. المساله الاخرى اتفقنا ان احنا ماشي نعملوا التناسق داخل كل المؤسسات القياديه، وفي الواقع احنا تو محتاجين للتناسق معكوس، لانه كنت حره فيها نساء اكثر من الرجال. سكي معناها يكونوا بيوت معناها هي يسقط. لكن فهمنا عن التناسق في الهياكل القياديه وهذا لازم نعملوه. وطبعا ثم الحديث على الشباب ايضا، واقل شيء معناها بالنسبه للشباب قاعدين نحكيو في النسبه الان الحوارات اللي صايره تو على مستوى الجهات هي في موضوع الشباب. المشكله نتاعنا ماهيش بناء حزب، المشكله نتاعنا كيفاش نعيد اكتشاف السياسه من جديد في هذا البلد اللي عمل ثوره على الحريه، ولكن احزابه قاعده متخلفه جدا على الموضوع هذا. وطبعا مساله الشفافيه مش تكون ضروريه في عمل العمل نتاعو، والشفافيه بتكون موجوده كان بحياه ديمقراطيه داخل. هذه الدائره الاولى. واحنا اللي نحبوا فيها يكونوا هوموجين. كان ثم سؤال معناها نتاع اخ évidemment nous voulons que le parti soit homogène. Et donc là l'important ce n'est pas de faire un autre bricolage politique. Le plus important c'est qu'il y ait une sorte d'homogénéité entre les personnes et entre les objectifs et les orientations. هذه الحلقه الثانيه ثم شخصيات يمكن ما يجبوش ينضموا لنا نعملوا في حركه سياسيه حزبيه. لذلك نحن الحلقه الثانيه وهذه دعوه نحب نوجهها الان لكل الشخصيات الوطنيه الاخرى اللي يمكن ما احناش معاهم في نفس كما نقولوا باللغه الشعبيه في نفس القلب ولا في نفس التوجه، ان احنا معناها ندوا ايدينا ليهم باش نحكيوا في اي عمل جبهوي ذو طابع انقاذي ذو طابع وطني اللي يخص تونس كامله، بحيث احنا نركزوا توا على قاعدين نعملوا فيه بالنسبه لنا احنا، ولكن زاد منفتحين لحديث في مستوى اخر اللي هو يكون عمل جبهوي.